Welcome to my channel Quran Translation Hub. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أسماء الحسنى هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المعيد المحصي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف ملك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الألغار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. If you like this video and don't forget to like, comment and share and subscribe my YouTube channel. And next video कौन सी सूरत पर होनी चाहिए कमेंट्स में बताएं. Thank you.